يدينك. نعم. وخليك واقف على يدينك. هيك بدي. لك واقف على راسي بالله. صعبة صح؟ بدك تقدر تحمل جسمك. اوه كنت اعملهم انا وصغير. والله صعبة. في ناس من والله اصحابي يوقف على هذه، شفت هذه؟ ايه. يوقف كذا جسمه فوق كله بس على دي. ايه بعرف رفقاتي بيوقفوا هيك كمان. بس اعمل لك هيدا اصعب شيء، هيدي النطه كلها كل جسمك ينط. B-boy. بيركضوا هيك. ما بعرف كيف النازله، ما انا عم بحاول اتخيلها براسي انا كيف رح انزلها، ما عم تزبط. لو عم اتخيلها بعملها. مخرج يا يا اخوي شقلبت ايام الابتدائية ذي. قديم انت. حلوين هودي. حتى ما تزبطها غلط، مو كذا كذا شوف. عم تضحك ليك. بس في وحده اقوى بتطلع. انت وانت شايف منظرك وانت تشقلب. عمود عمود عم يشقلب. لا في هذا اللي شو هي؟ شكلي بنزل الدور الثاني. شو هي؟ شو هي اللي عملتها هلا؟ هيدا شوي؟ بايخة. لا هيدا حلوة. شو بتعمل؟ هي زي كذا شو؟ منيح شو؟ ما لا لا. لا لا. شوي شوف هي كذا شو؟ شو؟ تيجي كذا توقف على دي، تسحب دي ترجع. خلص انا بعرف اعمل. في حدا بيقف على الاصبع. لا بس كان صار لك قبل شي حدا كان يعمل هيك قصص، كان يقف على ايده وينط عليها. من هو؟ شي سنتين ثلاث ايام. زي سيدو؟ ايه. شوف كيف؟ سوي على رجل واحدة. والله اصحابي ذولي مجانين لو اوريك اياهم، بس ما في نت. Shadow Crew. بس بدي اوقف على بس كان في ناس عم لك بس بدي يكون صوتي حلو. لا بالتمرين بيمشي الحال، بس ما بعرف اذا بوقف فرد ايدي يعني وبغني لبناني قطعة سما مش عم بفهم ليك؟ تعبان. اقف حدي على راسك. شوف الإصابة. أنت تسألني من فين؟ من هنا. شو؟ ليك؟ تعال نوقف على راسنا ونغني من وين؟ الله عليك، وأنا واقف يلا الخراج تقول لي وأنا واقف. هذا مش هتغني معي؟ يلا يلا. لبنان شو هيدي؟ لبنان راح النفس. لبنان يا سما. يا اخوي مونيك قالت ترقص، ما قالت لقف على راسك وغني موال. تخيل تخيل عم تغني انت مثلا بكره. انت شو غنيتك؟ ما اعرف. غنيتك هاي انت غنيتك ولا صدفة شو اسمه؟ غنيتك لما صدفة التقينا والتقينا بعد ما مرت. تعال تعال تعال. لا بدي اياكم تتحركوا على المسرح. فين البيانو؟ البيانو؟ شالوه اخذوه. ليه؟ ما بعرف، لانه مصعب كل يوم ما شاء الله عليه. ازعاج، مسوي لي ازعاج 24 ساعة. تعال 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 بسرعة، خذ اولك تعال.